السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين أينما كنتم وحيثما وجدتم داخل الوطن وخارج الوطن. قبل كل شيء، أولا وقبل كل شيء، شكرا على الدعم وعلى الاشتراكات الجديدة. على كل حال بارك الله فيكم. وجبت لكم اليوم خبر باهي ومليح ويفرحكم بزاف بزاف. اولا نقدموا تحياتنا الاولى والاخيرة لوحدات الجيش الوطني الشعبي التي تقوم في هذه الاثناء بترحيل المهاجرين الافارقة الساكنين في الجزائر بطريقة غير شرعية كما راكم تشوفوا في الفيديو الان. تحية خالصة لكل قوات الامن والاجهزة الامنية، يعني درك وطني او شرطه او امن او جيش وطني الشعبي الذي يؤمن الحدود الجزائرية. الحمد لله خاوتي، كما راكم تشوفوها راهم بداو يهجروا في الافارقة اللي راهم يقول لك بلي الجزائر تاعنا. من بعد يجي واحد يقول لك راسهم مربى، يقول لك راكم عنصريين وراكم متطرفين وراكم كذا وكذا. ماناش عنصريين اخويا، اللي يجيب les papiers تاعو بطريقة قانونية مرحبا به، اللي ما يجيش فهذا هو السبيل تاعو. شوفوا خاوتي، شوف وفرح وافتخر بانك جزائري، افتخر يا جدك باللي جزائري. والجميل في الأمر هذا كله بأن الجزائر سخرت كل الإمكانيات والعتاد الأمني والبشري وحتى الإمكانيات المالية باش توفر الأمن والأمان داخل الحدود الجزائرية وترحيل كل من ليس له صلة بالتراب الجزائري. تحية لقوات الدرك الوطني المرابطة لحد الآن في الحدود. وكما راكم تشوفوا خاوتي راهي تأزمت الوضع راهو تأزم بزاف في المغرب في المروك. شوفوا خاوتي راهم استعمروهم، والله ما عندهم المراركة وين يتنفسوا. حرب اهليه راح تنوض في المروك، والله يا خويا يكون في عونكم، نتوما طلبتوها. شوفوا هنا يا خاوتي كاين فيديو انتشر بزاف اللي هو وحدات الامن في المغرب تستنفر الامن تاعها ورجال الامن تاعها باش تدافع على الارض تاعهم، خاطرش قال لك كاين واحد المجموعة تاع الافارقة راهي تكسر في الطوموبيلات بالحجر. هنا الوالي تاع البيضاء تاع الدار البيضاء في المغرب راهو كلف وحدات الشرطة الملكية باش يعني تامن المنطقة وتطرد الافارقة من هذيك المنطقة. شوفوا خاوتي، شوفوا والله استعمروهم في بلادهم، سبحانك يا مولانا. ومن بعد يجي يقول لك حنا عندنا الدرون وعندنا رانا مأمنين الحدود ورانا كذا ورانا كذا. يا ودي امن دارك ومن بعد امن الحدود تاعك. شوفوا خاوتي، شوف الله تبهديله كبيرة في المغرب. المهم حنا ما يهمناش امر المغرب على كل حال، باش نضحكوا عليه ولا ما نضحكوش عليه، ربي يكون في عونهم على كل حال. ولكن الحالة رجعت ما تعجبش في المروك وتونس، والله فيديوهات انتشرت كالنار في الهشيم. تشوف العجب وتسمع العجب، وحتى انك تتعايش معاهم الالم تاعهم، رغم انهم نهار كامل ما يسبوا في الجزائر ويتالبوا في الجزائر. شوفوا وحدات الامن تاع ما قادرينش حتى انهم يوفروا الامن للمواطنين تاعهم للاسف الشديد، وهذا يعني راح يضر بالمصلحة الامنية تاعهم. شوف هذه راهي مجموعة قليله برك خاوتي، يا ماشي قال لك 1000 ولا مليار كحلوشه من تما، ولا عم بالك 50 60 ما يزيدوش. راهم يكسروا في الطوموبيلات ويتعداو على المواطنين، حتى انهم اعتداو على شنو نقولوا حنا، على افراد من الجيش الملكي والدرك الملكي تما بالسلاح الابيض. اما الان في تونس هكذا كما راكم تشوفوا راهم يغنيو يا خاوتي، وراهم يشطحوا ويديروا في المظاهرات ويقول لك البلاد ولات بلادنا. والله غير تحير، يجيك من السينغال ويجيك من مالي ويجيك من كل الدول الافريقية بطريقة غير شرعية ويقول لك. بلا ما ننساو خاوتنا التوارق خاوتي، شوفوا عدد كبير من اخواننا التوارق راهم متجهين للحدود باش يدعموا ويساندوا الجيش الوطني الشعبي لتامين الحدود. والله الشعب الجزائري شعب عظيم، وشعب عنده من القوة والشجاعة ما يكفي انك تقسمها للعالم الكل. شوفوا خاوتي، وهنا تم ترحيل بعض الافارقة خلاف خاوتي من المناطق الصحراوية اللي كانوا مقيمين فيها بطريقة غير شرعية. تحية كبيرة لوحدات الامن الوطني، والله يقوموا بعمل جبار ومجهود كبير باش يامنوا الحماية في البلاد. شوفوا خاوتي، وهذا دفاع عن القضية الجزائرية. اما في الحدود الليبية خاوتي كما راكم تشوفوا تاهب لعدد كبير من وحدات الامن الليبي بالشراكة والله اعلم مع التوانسة ومع الجزائريين، كثير كامل من وحدات مكافحة الهجرة غير الشرعية للحدود التونسية الليبية، ربما يقدروا بالك واحد المليون سيارة راهي تما. ما شاء الله ما شاء الله، الله يحفظه ويستر، ما شاء الله، ربي يكون مع خوتنا الليبيين ان شاء الله. وانتشر ايضا فيديو خاوتي راكم تشوفوا هنا قال لك دخول الافارقة الى الجزائر. هذا فيديو مفبرك، علاش؟ لانه هادو الافارقة اللي راكم تشوفوا فيهم هنا مجرد يعني كانوا عايشين من الاول هنايا بطريقة غير شرعية bien sûr، وهادو مجرد عمال في كاش chantier ولا واحد ما يكذب عليكم. هنا ناتي الى نهاية الفيديو خاوتي. ودائما وابدا نقول لك افتخر بانك جزائري، وتحياتنا لكل قوات الجيش الوطني الشعبي المرابط على الحدود والتي تحمي ارضنا من كل دخيل ومن كل خائن ومن كل متآمر وعميل يعمل على اثاره الفتنة داخل الجزائر. والى اخواننا التوارق والى كل الشعب الجزائري الابي. تلاقاو في فيديو اخر خوتي، تهلاو في رواحكم وما تنساوش تفتخر بانك جزائري تنتمي لهذا الوطن وحافظ على بلادك لانها امانه. سلام.